هاي بنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله ياماتكم راكم تجوزوهم كاع بصحة وهناء. باش تعرفوا يا البنات شحال توحشتكم بزاف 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 بزاف. على بالي راني نطول بزاف في الغيبة وراني نطول باش نحط les vidéos، بصح راكم تعرفوا البنات الغالب مع شغالات وشغل تاع الدار والمسؤوليات بزاف، هذو كاع يخلوك ولا يخلوني نتعطل باش نحط لكم فيديو شباب. mais دايما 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 ما نساكمش و jamais نسيتكم، ودايما نتفكركم فيديو جديد يكون مختلف على اي فيديوهات اخرى. alors البنات، جيتكم بوصفة جديدة كالعادة والعوايد، وصفة سهلة واقتصادية و bien sûr في متناول الجميع، وراح يحبوها بزاف ولادكم وراح يتمتعوا بيها. هذه الوصفة هي وصفة les crêpes الغنية عن التعريف اللي كاع تعرفوها ومحبوبة الجماهير، surtout انا نحبها بزاف بزاف بزاف. alors البنات، قبل ما نبداو la vidéo تاعنا ونبدا نحط لكم في la recette، نتمنى تدعموني القناة تاوعي، يعني اللي تدخل فيكم دير لي abonner، يعني ما تستخسرهاش فيا. كيما انا راني نتعب نوجد لكم les recettes ومع ال montage et cetera. نتمنى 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 تفرحوني ب abonner، تابوني la chaîne تاعي، وثانيك تخلوا لي تعليق شباب وتموتيفيوني هكذا باش دائما نحط لكم les vidéos. كما تعرفوا البنات، ماذا بيا نشوف les commentaires تاعكم ونشوف نتوما واش راكم حابين يا الزينات. alors البنات، ما ننساوش نصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام ونبداو بسم الله على بركة الله. نبداو البنات، نوري لكم les ingrédients تاع les crêpes. كيما راكم تشوفوا، نديروا 4 مغارف سكر، على حسب واش تحبوا نتوما، ونزيدوا لها كاس ونص تاع فرينه وثلاثة حبات بيض، وثانيك نزيدوا لها كاس ونص تاع الحليب. انا هنا وريت لكم كاس تاع الحليب، انا زدت كاس ونص، même الفرينة وريت لكم كاس، صح انا درت كاس ونص. وثانيك نزيدوا لها 4 مغارف تاع الزيت وشوية بلا نقول مغرفه صغيرة تاع la vanille هكا باش تعطينا نكهة les crêpes تاعنا. alors البنات، نبداو نحطو في ال récipient تاعنا، نديرو 3 حبات تاع البيض، لازم يكونوا البنات بدرجة حرارة الغرفة، يعني البيض ما يكونش بارد. وثانيك دركا نروح نزيدو لهم من 3 الى 4 مغارف تاع السكر. نتوما واش كيفاش تحبوا الحلاوة تاع les crêpes، تحبوهم ما فيهمش بزاف سكر ما ديروا لهمش، تحبوهم بزاف سكر ديروا لهم سكر، على حسب واش تحبوا نتوما. وهنا نزيدو لهم كاس ونص تاع الحليب كيما راكم تشوفوا البنات. et après دركا نخلطوا كاع السوائل مع بعض. سمحوا لي البنات، ما وريت لكمش، درنا شوية قرصة تاع الملح ودرنا مغرفه صغيرة تاع la vanille وخلطنا كاع السوائل مع بعضهم كما راكم تشوفوا البنات. نميكسيو كلش مع بعضه، وهنا نزيد 2 كيسان تاع الفرينة. دركا حطيت الكاس الاول ودوك راني زدت الكاس deuxième تاع la farine، كما قلت لكم البنات هكذا، ونعاودو نميكسيو كلش مع بعضه. ومن بعد مور ما نكملو نخلطو كلش مع بعضه، نزيدو 4 مغارف تاع الزيت، 4 مغارف كبار، 4 مغارف تاع الماكلة كما راكم تشوفوا البنات. نخلطو كلش مع بعضه وحتى نتحصلوا على قوام كريمي، ونخلو les crêpes تاعنا ولا la base تاع les crêpes تاعنا تريح pendant 10 minutes حتى نص ساعة. كل ما خليتوها تريح كل ما راح يجيكم les crêpes بنان بزاف وملاح. alors البنات، مر ما خليت la pâte تاع les crêpes تاعنا تريح pendant une heure et demie، pardon pendant 30 minutes حتى une heure، كما راكم تشوفوا القوام جا بزاف هايل وما جاتش بزاف ثقيلة، يعني جات سوا سوا. هنا نجيبو المقله ولا la crêpière تاعنا، اي crêpière عندكم، ولا تقدروا ثاني تحطوها في المقله، المهم تكون ما تلصقش. كما راكم تشوفوا البنات، هنا ديروا الزبدة في الكاسرونه هكذا باش اذا كانت عندكم مقلة ولا crêpière تلصق هكا، ما تلصق لكمش les crêpes تاعكم، كما انا درت هنا كما راكم تشوفوا البنات. وفي هذه المرحلة نبداو نحطوا les crêpes تاعنا في المقله ونمشيوها كاع في ال crêpière، pardon، ونمشيوها كاع على ال crêpière ونبداو نوجدوا les crêpes تاعنا وندوروهم غير بالعقل كما راكم تشوفوا البنات. راني وجدت وحده راهي تحمرت لي très très bien هكذا، et après نعاودو نقلبوها كما راكم تشوفوا حتى طيب لنا مليح la crêpe تاعنا كما راكم تشوفوا البنات هكذا، حتى نكملوا كاع les crêpes اللي راهم عندنا هكذا بنات. هنا راني وجدت، كملت، وجدت les crêpes تاعي وكملت كاع la pâte اللي درتها تاع les crêpes. شوفوا شحال خرجوا لي، الله الله، خرجوا لي محمرين ويخرجوكم بزاف. انا خرجوا لي واحد 6 حتى نقولوا حتى 8 حبات، يعني نتوما شحال عدد افراد العائلة تاعكم. خرجوا الله الله، ما عندي ما نقول لكم شحال جاو خفاف وهايلين يا البنات. Alors نبداو في المرحلة تاع التزيين. انا هنا جبت شوية les fruits كما راكم تشوفوا، شوية فريز، ثاني درت شوية banane وشوية chocolat à tartiner، chocolat اللي تحبوها نتوما. تحبوا ندير لكم وصفه تاع ال chocolat à tartiner اللي خدمتها؟ اكتبوا لي رايك، اكتبوا لي في les commentaires ولا نحطها لكم ولا لا لا. كما تعرفوا البنات، هنا نبداو في مرحلة تاع التزيين في la crêpe تاعي. نحط، انا نحبش نكثر بزاف شوكولا، يعني ندير شوكولا غير في النص تاع les crêpes. كما راكم تشوفوا عندي les fruits، ال banane و la fraise. نبداو نحطو شوية chocolat à tartiner في les crêpes تاعنا. نتوما كيفاش تحبوها؟ انا هكذا نحبها، نحب نحط شوكولا في النص، ما نكثرش الشوكولا parce que تعرفوا بلي trop sucré، alors ما نحبش نعمر كاع les crêpes تاعي بشوكولا. نص نحط شوية شوكولا ونحط شوية les fruits كيما ال banane، كيما les fraises، كاين يحبوا يحطوا ال gaufrette، يعني نتوما والمقدور تاعكم واش تحبوا. تقدروا ثانيك تخلوها غير بشيكولا برك، والاختيار دائما يعود ليكم يا العزيزات ويا الزينات. Alors البنات، كما راكم تشوفوا هنا نبدا نحط شوية banane. انا يعجبني، نحب les crêpes بال banane parce que يعطي واحد البنه بزاف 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 هايلة. وثاني ندير شوية تاع les fraises كما راكم تشوفوا هكذا، وحتى نكملوا كاع التزيين تاع les crêpes تاعنا ونوجدوهم على طاولة التقديم، ونخليكم مع la vidéo كما راكم تشوفوا ونتلاقاو من بعد. وفي الاخير البنات راني كملت les crêpes تاوعي. شوفوا كيش خرجوا، الله الله، واش نقول لكم يا البنات، يشهيو بزاف بزاف بزاف، هايلين وما يدوكمش الوقت، وراه يحبوهم بزاف ولادكم، surtout كي راهم مع les examens يحبوا ياكلوا حاجة تبنان، يتسمى ديروها لهم وما راكمش رايحين تندموا يا الغاليات. Alors البنات، رانا لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo وما نكونش طولت عليكم وكنت خفيفة عليكم. Alors البنات، بلا ما تنساو ديروا لي like على la vidéo وتخلوا لي رايكم في les commentaires، ونتلاقاو في الفيديو الجاية. مع السلامه.